بنت بدرة ما تجد احمد امين. ايه اللي غيرك؟ انا مهران والد تقوى بنت الحاج محمد ابو جياب. كنت هتخنق. وكتمت نفسي ليه؟ هتلعبيني؟ لا هموتك وطلع روحك. تموتيني؟ تموتيني ليه؟ ده انت حتى طيبة وعيانة. عيانة كيه؟ عيانة مع تعرجي سلامتك. جايب القلب ده من فين؟ حتى جد قلبه حجر. جد ما فيش احسن مني. مالك مالك اسم الله عليك. جدك روحه فيك صح؟ هيحبني قوي. كويس يعني ما تموت يزعل. ما تطلع روحك بقى. طلعت روحه هو. موتيني ده كان يزعل قوي. وانت هتموتيني ليه؟ عشان اكوي. عمل لك ايه؟ تكوي ليه؟ عمل كتير يا ولدي، عمل كتير. باسم فين؟ مين اللي خده عندكم؟ بنت جزورة. خلاص خايف عليك. يديني بس. وانت ايه اللي مقعدك هنا؟ غرقد هناك هربطك. ليه؟ هنلعبوا سوا. ماشي. قلبي ده اللي بيغرك واللي سارجو النيل، ولا عارف اجيبه بايدي ولا بحبل طويل. اهو قلبي ده اللي بيغرك واللي سارجو النيل، ولا عارف اجيبه بايدي ولا بحبل طويل. يا ناس بقول اه وايه تعمل لي جول التقاه. مهران معجولة قلب اتمزع الدوا بالمواويل. شوف لموتك واحصره عليك يخليك واخدك بالك باسم واحرق قلب احمد وامه عليه.
عريان وتريك يا دنيا بحر واحنا كوبش تريان. انا غلبت الجبل واسألوه عني، انا غلبت الجبل واسألوه عني، وتريني شمسة شتاء نعس عليها الغيم، أتريني شمسة شتاء نعس عليها الغيم. يا ولدي جرحك يشق قلب الجبل راح يطق، ضاقت علي الطرق ولدي قتل ولدي، حبس القلوب فيها سر والسر لو طير يفر، وسط الخلايق يقر يسكت عشان ولدي، ده السر منو الكون وكل واحد له عاجل على مجنون، ضاع وسطهم ولدي، ضاع وسطهم ولدي، ضاع وسطهم ولدي. حجر الرحايا يا خال ملوش حبيب وعزو،